السلام عليكم اخوان، مرحبا بكم معنا في المنطقة دكالة بني هلال، الارض اللي كانت فلاحية اللي كانت تزرع فيها القيشه ديال الصيف، الطراد، الدلاح، سويهله، عنب. دابا ولات كحلة مده 5 سنين، هي بحال ما هكا، لا في الصيف لا في الشتاء. خاصة الارض عندنا كتهز الماء، ودابا كانت بلاد السقا وكتسقى لا في الصيف لا في الشتاء ولا كلشي. خاصها كتكون الشتا كانوا كيعاونوا بالماء ديال القادوس كتسقى. ايوا دابا ما ولا الجفاف 5 سنين وهي بحال ما هكايا، مكيسقي حتى البهيم، ما صايمين ما ياكلو. الارض كحلة، فيما دورتي راسك كتلقى الكحوليه، كاينه الكحوليه. شوف الدنيا كي دايرة كاملة بحال ما هكا. في الصيف مازال هاد العام ملي طاحت الشتا شوية كانت ولات خضرا. دابا حتى البيار شام ولا غير كيكون فيهم السقو. كاين البير اللي وكح ما بقى فيه حتى شي حاجة، كاين البير اللي باقي فيه حد شوية ديال الماء كيديبانيو بيه. انا فيما دورتي كتلقى الكحوليه، البهيم كاع كيخرجوهم ما كيصيبو ما ياكلو، كيكونوا طالقينهم بحال يسرحوا رجليهم وصافي. هاد المنطقة في هاد الوقيشه راه كتكون الضرارة فيها متر ونص. في هاد الوقيشه راه الكبالة، شي كبال كيخرج منها وجليك. كما كتشوفوا الدنيا كاملة كحلة. هذا هو القادوس اللي كان كيجيب لنا الماء، كنا كنسقوه منه، تا هو مبقاش فيه شي نقطة. كاين اللي طاح، كاين اللي باقي، كاين اللي مشى. دابا كاع اللي بغا يطلقوا الماء خاصهم واحد العام ديال الخدمة باش يعاود يصاوبوا هادشي. كاين اللي شو كيولا من الفوق مازال هنا بعدا باقي مزيانه، كاين اللي هود كامل. هذا راه كان دايز العام كامل كيبقى دايز، اللي تحبس كاع كيتحبس واحد السيمانات قلال. كنا شبعانين ما مع القادوس الساعة ملي حبسو دابا بقاو والو. نشادو الصغار اللي كيهبطو الفلاحة هما تما كلشي طاح. كاين اللي ما بقاش كاع، كاين اللي داوه دارو بيه كنطراس. ايوا الله يعطينا شي عام زين، تكون الشتا كثيرة، يطلقوا لينا الماء نعاونو بيه شوية. الناس راه مأزمة. كاين اللي كتكون عندو 5 البقرات، 6، 7، وغالب عليهم. دابا كاين اللي كعندوها وحدة جوج غالب عليه، خاصو يشري لها فصة، يشري لها التبن، يشري لها العلف، وكلشي غلا. هادي الضرا بعدا شوية هادي كانت تعاون، كانت الماء ديال الشتا وتعاونت مع السقو ديال البير، هداك الشيء علاش ولات هكاك خضرا. هادي كامل كاع كيبان لكم هاد الخضوريه راه كاينه البير، حتى البير شا ما بقاش فيهم هداك الماء الكافي، فيهم الماء قليل، يلاه تسقي لك تقريبا بلانشه في النهار ديال السقو. ايوا تما كتشوفوا الطرشيه راه خاصها المانيش، ولكن باش يسقوها راه خاصك بوطاش، خاصك الطاو، خاصك الناس اللي عندهم البير بعدا شوية بعدا كي فلحوا شوية بعدا. الفصه اللي كتصبر العطش، الفصه والطرا، اما الباقية ما يقدوش. لا بحال الشمندار، بحال الفلاح، شي فلاحة اخرى اللي كتبغي الماء، هذيك البير ما ينجمهاش. خاص البير كاملين دابا فيهم الماء قليل. الفصه مازال الفصه بعدا كتصبر العطش، خصها ما تسقيهاش كاع 2 سيمانات كاع كتصبر، تسقيها مرة كتبان لك طلع. كاين بحال الطرا بحال شي فلاحات اخرين بحال الشمندار، بحال المطيشه، بحال هادوك كيبغيو الماء في الوقت، ما تسقيهاش تبان لك الوات. ايوا هادي هي العربة كنسافرو بها في دكالة. الدنيا على اليسار كحلة، على اليمين كحلة، وعلى اليسار خضرا. خاص ديك الخضورية كينشم البير، اما الباقي كاين المنطقاش عاوتاني كيكون فيهم الماء. بحال هاد البلاصة اللي كنصور فيها، يعني خصها تحفر بير ما تلقاش فيه الماء. حفرت ليها شي ما تلقاش الماء، تلقى الماء قليل. وديك البلاصة اللي كنت غادي بالكرويله فيها الخضوريه، ديك فيها شوية الماء، باقي فيها شوية الماء بعدا.